ف MATLAB تطبع هون Simulink، وبعدين هاي ال command window، لاحظوا وين الماوس يتحرك، اسمه command window. أو تروح على ال carousel هون تحت، عند شو عندك؟ شايف مكتوب هون Simulink library. الآن ماذا نفعل؟ بدنا نروح نشوف ال toolbox إذا فتح. هي هون. هسه خطوة 2 بنروح file، بدنا نعمل model، new model. عندنا طلع لنا الموديل هون. هسه بنروح بندور على، خلينا نشوف DSP system toolbox، او بنروح على discrete system. نطلع DSP ولا كلها filtering، sources، transforms، sinks، هاي ال component. نروح على discrete system مبدئيا، ندور عليه discrete discrete discrete. حطينا هون طبعا ال D بنلاقيها هي discontinuous or discrete. بيطلع لنا components. هسه بنجيب هذا على الجنب هون، بندور على Z أو delay box. وين ال delay؟ Delay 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 اللي هي Z minus 1. ممكن نستخدم هاي unit delay، بس إذا في وحدة هاي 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 لا، هاي لا، هاي لا، هاي delay، بس بدنا Z minus 1. هاي لا، هاي لا، هاي لا، بدنا واحد single input single output. راح نطبع هون delay بجوز أسرع. نشوف، طلعوا نفسهم. هاي هاي نجيبها ونحطها هون. okay، لنفرض انه بدنا نعمل well two summing أو summing nodes. بدنا نروح ندور على summer هون، راح نكتب summer بال search box، summer ايش، نرجع sum. okay، هاي sum ونروح كمان على gain. بدنا gain، أنا بنحط multiplier بس اللي هو ضرب، بس نحط gain هو نفسه. هاي gain. وهسه شو بدنا؟ بدنا كمان discrete signal. شوف هون discrete signal discrete. نطبعها فيش شيء. احنا طبعناها بالغلط، ممكن بنروح على sources ونشوف إذا في discrete هون. Sources اللي هم pulse generator، counter، وبندور نبحث يعني أبغى نشوف إذا في عندنا discrete هون. هاي ramp sources fish هون. نروح ندور على discrete signal، نرجع commonly used block، no discontinuous، هذول discrete. هسه بنشوف إذا في عنا zero order. ما بدناش zero order. Sequence sequence طبعا هاي repeating stair sequence، ما بدناش هاي. Repeating repeating sequence، repeating stair sequence. Well, maybe هاي نجرب نسحبها. حطها هون، نروح ندور على scope. هسه scope نعمل simulation نشوف كيف يشتغل هذا. بدنا كمان scope حتى نشوف، أو نعمل with two input scope. فنعمل عليه click، نجي لهون، لما نعمل عليه click نروح على ال setting تبعت الخلوي، بنحط هون number of axes 2، يعني 2 هنا على الشاشة. نسكر هاي. هسه ناخذ هاي، بشوف ال input مقارنة مع ال output لل delay. هسه بنروح لهون نحط ال sequence، بس بدنا واحد، نحط 0 فاصلة I mean space 0، بطلع عندنا 1 هون، بعدين 0 0. هاي اللي هون ما بنعرف شو هي، زي النقطة بنشيلها. okay، شو بحكي؟ Error. شكله بدنا نحط اشي هون، نسكرها زي هيك. هسه صار عندنا زي ال impulse. نشيل هذول، نعمل simulate، نروح oops، بدنا نغير ال delay هون، close، نحط ال sample time 1. غيرنا ال sample time. بعدين نعمل هسه شوف عملية ال delay. صغر هاي شوية. بتلاحظ إنه هذا ال input وين الماوس يتحرك، نرجعها كما كانت، click هون، هذا ال input وين الماوس يتحرك، ونشوف ال delay هي مشقلبة، المفروض تحت. نروح نجيبها تحت، بنجيب هاي، نعزل هاي، okay. Input هاي هون، وهذا ال output. نعمل simulation هسه بنشوف النتيجة. هاي بتلاحظ هذا ال input هون عندنا delay، ال input اللي فوق وال output اللي تحت، فهي delayed by 1 pulse. 3 4، ما بعرف إذا بتشوفها، على 3 4 واضحة. فعندنا delay 1 signal. هسه لو بنزيد هاي copy paste، نحط كمان delay، بنكبر هاي من نعمل، بنروح نعمل scope 3 inputs، بنروح على تبعت ال setting هاي ونحط هون 3، نحط okay، صار عندنا 3 input. وهسه بنجيب وحدة بنوصلها اللي بالنص هون، ونجيب هاي نوصلها لهون. هسه نعمل simulation، نروح على ال button هذا، بعدين نعمل click. هسه بتلاحظ انه هاي ال input وين الماوس يتحرك، بعدين عندنا 1 delay لأنه مرينا ب Z minus 1، بعدين عندنا 2 delays، صار عندنا هون بين هاي 2 to the 4، تلاحظ بين هاي 1 to 2. okay، هسه ممكن بنضيف delays زي هيك، مثلا هون delay samples، نشوف delay samples، خلينا نشوف نحط 4، ايش راح يصير؟ هاي تغيرت ال4، وكأننا عاملين cascade في 4، بنعمل زي هيك simulation. هاي صارت 4، هاي من هون وين الماوس يتحرك، هاي عندنا 1 2 3 4، عند الخامس هون. okay، الأول 1. هسا نفرض إنه بدنا نعمل gain، أو نعمل إشي زي هون، نعمل دائرة، هاي copy paste، نعملها rotate clockwise ولا بدنا إياها counter clockwise، clockwise. هاي صارت عمودي. هسه بنشوف نعمل simulation، وصلنا هذا ال output، هذا ال output هون، وهذا input، output 1 output 2 to the scope. بنشوف على ال scope كيف شكل ال output. هذا ال input الماوس يتحرك، هذا output 2، تلاحظ 3 لا شيء، بنكبرها حتى نشوف، بنحط الماوس عليها ونحرك زي هيك ل2، وبعدين صارت 4، هون صارت 5، 5، وظلت ماشية دغري. okay، فشو صار بين، عندناش delay بين هاي وهاي، ليش؟ لأنه ال two nodes هذول موصلين مع بعض هون مباشرة، بتلاحظ هذا ال node وهذا ال node بينهم ما فيش delay، هون ال delay. okay، ف بدنا نشوف إذا بنطلع بإشي equivalent، وهون فيش delay كمان، طلعوا زي بعض. طيب كيف بدنا نعمل equivalent؟ هسه بنروح نشوف بالفيديو الثاني. بس هيك شفنا كيف نوصل.